هذا المكان تحدانا انه ينزلوا لي الطاولة كاملة من الاكل مالتهم، وكل صحن ناكله نحصل عليه مبلغ مالي نتبرع به للحمله. فتعالوا وياي خلينا نشوف ايش قد راح نحصل. بالبداية المكان والاجواء كانت كلش حلوه، والاحلى بعد انه الاطلاله مالته على برج زها حديد. اول ما قعدنا نزلنا الطبق الاول اللي هو الستيك، وبدا الكابتن يسوي بحركات البهلوانيه ويا النار وبعدين قطع. بس الاطباق خلينا صغيرة شوية، تحدي صعب، ضروري نسوي رشه الملح. شوفوا التحدي انه ناكل هذه الطاولة وكل صحن من عندها سعره 200,000. اول شيء نبدا به الستيك، شوفوا لي ما شاء الله، حلو ما دام طيب سوى واهس. بعد الموضوع مو ما شطل، كلش طيب الستيك، سهل سهل سهل. العصير ب 100، اسهل من عندها ماكو. اول شيء كملناه العصير ثانيا، امانه الله ورسوله ثقة موجوده. ها هذا الحمص باللحمه سهل، خلينا نقضي عليه بالبداية وشوية بالخبز. تم القضاء على الستيك، هذه اخر قطعه. بس كملها بعد زين. شنو كملها؟ ما متفقين هيك، هاي شنو هاي؟ يعني لازم هذا كله اكمله؟ سهلة، اكمله واكمل 10 وياه. بما انه انت شخصنت الموضوع فانا نفس الشيء، 300 بدون زحمة. هاي هي. شكرا. قد يمك منك؟ هذا المشروم انا من قاعة احبه، اسهل من عنده ماكو. طيب الى درجه، تم القضاء عليه. وهذه 150 مال ال shrimp. قدم لكم وزير المالية. اول مرة بحياتي اكل هالقد شوربة. هذه الشوربة اعطيني 100 على السريع. شكرا جزيلا. تعبت. هاي الاخبار الزينة. وافقوا على التبديل انا وحسنين، ما اوصيك، بيض وجهي. علي وياك علي، علي وياك. اخوي حزام ظهري، روح. روح. الله الله الله، شوف شلون ينزل ما شاء الله، روح. شد شد شد. لك وين كنت من شوية؟ ايش البيتزا؟ 200؟ الله يخلي الرئيس، وين كنت من البداية؟ جيت انا حسن خاشوقه مال تبوله ب 10 ترى. ايش البطاطا الحارة؟ 50. عاش اللي عنده صديق مثلك ما يخسر. ب 50 لو ماكل معون أنا. في الكاميرا. هالمكان اسمه سوي، والاجواء اللي بيه وخصوصا بالليل كلش حلوة. مكانه ببغداد جادريه مجاور فندق بابل. بهذا الاعلان حصلنا 2,050,000، بالاضافة ل 950,000 حصلناها من التحدي. المبلغ السابق كان 31 مليون و849، وحاليا ضفنا لنا 3 مليون صار 34 مليون و849.